المقدم وسيدنا الإمام عبد الله بن علوي وعلي بن علوي بن أبي محمد فقيه المقدم وأمهما حبابة فاطمة بنت الإمام أحمد بن علوي أم الفقيه وسيدنا الإمام علي بن أحمد أم الفقيه وسيدنا عبد الرحمن بن علوي أم الفقيه وأصولهم وفروعهم وإلى حضرة سيدنا الإمام محمد مولى الدويلة والحبيب عبد الرحمن سقافي محمد مولى الدويلة سيدنا العلوي بن محمد فقيه المقدم محمد مولى الدويلة وعلي بن محمد مولى الدويلة وسيدنا معالي بن محمد مولى الدويلة وسيدنا الإمام digeser ikut jadi nang nae